ما فعله هذا المغني المشهور لم يفعله العديد من اليوتيوبر والمشاهير العرب. في حفل ضخم للمغني المشهور ريد فيل، أعلن تضامنه مع فلسطين وقام بعرض لائحة في أكبر شاشات العرض تشهد أسامي أطفال لم يتعدى سنهم 4 سنوات تشهدوا أمام الاحتلال، وقام أيضاً بطلب المشاهدين بالهتاف بفلسطين حرة. كما قام بنشر موقع الخاص بالكونغرس لإيقاف ما يحدث في غزة.